طبعا اليوم عندنا وجبة من البيض راح نخليها داخل الفقاسة، وإن شاء الله ننتظر التفقيس وراح نشوف إن شاء الله المراحل اللي شلون ضبطنا البيض ورتبناه وياكم. طبعا وياي مساعدتي الصغيرة جاي تساعدني إن شاء الله تكتب وياي الأرقام. طبعا الأرقام هواي تجينا أسئلة إنه شنو فائدة الأرقام. فائدة الأرقام نعرف الرقم الوجبة حتى لا تختلط علينا، يعني نعرف هاي الوجبة رقم 1، هاي الوجبة رقم 2. يعني إحنا الفقاسات مالتنا نظام وجبات، يعني أكثر من وجبة نخلي، فعمود نعرف التاريخ اللي خلينا بيه ونعرف هاي وجبة. الشي الثاني أنا مثل ما جاي يشوفون وين مخلين البيض داخل سلة. أول 6 أيام البيض ما يتقلب، ما يحتاج تقليب، أول 6 أيام وآخر 6 أيام. فأنا على مود لا أشغل الرفوف الموجودة بها البيض، أخلي البيض أول 6 أيام داخل السلة، بعدين نخليه بداخل الفقاسة لمدة 6 أيام، وبعدين نرفعه للرفوف. الرفوف هي تلقائيا تتحرك وأوتوماتيكيا تتحرك. آخر 6 أيام اللي هي بعد 18 يوم نشيلهن، نخليهن أيضا داخل السلة لعن يفقسن. إخواني أهم نقطة وأخطر نقطة يوقع بها المربين اللي هي آخر 6 أيام يتم فتح الفقاسة. إذا فتحت الفقاسة هنا حكمت على الكتاكيت وعلى البيض مالتك بالموت الحتمي. آخر 6 أيام اصبر، لا تفتح الفقاسة أبد، خلي الكتاكيت والرطوبة محافظة بالفقاسة وراح تفقس عندك إن شاء الله بنسبة جدا ممتازة. ومثل ما دائما نطلب منكم لا تنسون اللايك ومتابعة القناة، وإن شاء الله المشاركة هذا المقطع مع الأصدقاء والمعارف اللي يهتمون بهاي الهواية، وإن شاء الله احنا مستمرين بتنزيل كل جديد.